الله الرحمن الرحيم مالك قدوس السلام مؤمن المهيمن عزيز الجبار المتكبر الخالق والبارئ والمصور الغفار القهار وهاب الرزاق فتاح العليم الكامل الباسط الخافض والرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العليم العظيم الغفور الشكور الغني الكبير الحفيظ الرقيب الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب والواسع والحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل الكبير المتين المليء الحميد المبدي والمبدي المميت المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر والمقدم والمؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن والبالي متعال البر التواب والمنتقم والغفور الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المفيد والجامع